دونك السلام عليكم ورحمة الله شباب. اليوم غادي نحاولوا نكملوا في الدرس ديال لي فونكسيون. دونك فاش شفنا جوج ديال الانواع ديال لي فونكسيون بيان سور اللي عندنا في هاد السنه. دونك عندنا لا فونكسيون لينيير اي لا فونكسيون افين. داكور. فدونك لا فونكسيون لينيير la définition de la fonction linéaire, donc qui m'a défini là, on a défini la fonction linéaire عندها تعبير واحد التعبير ديالها اللي كتكتب على الشكل f de x égale ax. d'accord. اولا كنعطيو نقدروا نعطيو une définition اخرى، دونك هذا التعبير ديالها دونك سي l'expression mathématique، اولا نقدروا نعطيو تعبير اخر ولا يعني définition اخرى. دونك une fonction linéaire c'est une droite qui passe par le milieu، دونك سواء يكون هذيك لا بونت ديالها تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف، المهم انها اون droite qui passe par l'origine ديال لو روبير. داكور، اللي كدوز ليا من هذيك النقطه او. دونك هذه سي لا فونكسيون لينيير. بالنسبه لا فونكسيون افين حتى هي عندي التعريف ديالها دونك ولا ليكسبرسيون ديالها ديال لا فونكسيون افين. دونك سي اون فونكسيون اللي كنكتبوا على الشكل ديال f de x égale ax plus b. داكور. اولا الا بغينا نعطي لا ديفينيسيون يعني جيومتريك ديالها الهندسيه ديالها، يعني التعريف الهندسي ديالها، c'est une fonction, c'est une droite, la fonction affine est une droite qui ne passe pas par l'origine. D'accord. Donc عندها التعبير الرياضي ولا l'expression mathématique c'est ax plus b، ولا c'est une droite qui ne passe pas par l'origine يعني par le point O. دونك في لا سويت غادي نحاولوا نشوفوا لي ديفيرون كيستيون يعني اللي كيتحطوا ليا في سواء في لي زيكزيرسيس اولا في لي زيكزام. دونك فكما شفنا في لا دروات اولا في لي كوردوني ديال لي بوين ولا في لي فيكتور، شفنا ان ان بوين دونك فتيكونوا لي كوردوني ديالو هما يعني ان بوين ا كيكون عنده لي كوردوني كنسميوهم اكس ا y ا. دونك هنايا في لي فونكسيون غادي نحاولوا يعني نشوفوا لو بوين حتى هو تيكون عنده دي كوردوني نيمبورط كيل بوين، كيكون عنده مثلا لو بوين ا عنده ان اكس ا. داكور. اي لو y ا هذيك لو كوردوني ولا لا كوردوني y سي كنبدلوها بلو نون ديال لا فونكسيون. داكور، ولا بليماج كنسميوها ليماج. مثلا كنقولوا اكس ا اي اف دو اكس ا الا كانت عندي لا فونكسيون سميتها اف، غادي نقولوا جي دو اكس ا الا كانت لا فونكسيون سميتها دو جي، يعني غادي يكون عندي داك لو اكس ا ونمشي نحسب ليماج ديالو. داكور، مثلا عطيتك واحد غادي تمشي تحسب ليماج ديال واحد، الصوره ديال واحد هي اف دو 1. داكور. دونك غادي نشوفوا يعني نعطيو ان اكزومبل مثلا اف دو اكس كتساوي 3x. هذه سي اون فونكسيون لينيير. داكور، لي لا بونت ديالها كتساوي 3 وغادي نحاولوا نحسبوا. داكور، نحسبوا ليماج ديال دي بوين. دونك لا كيسيون هي nous devons calculer l'image مثلا l'image de 3 ولا bien je change le 3 نحسبوا l'image de 1 باش ما تخلطلناش مع لا بونت. دونك نحسبوا l'image de 1. دونك l'image de 1 هي كنكتبوها على الشكل ديال f de 1. داكور. و ça consiste à quoi؟ ça consiste يعني باش نحسب ليماج هاد ال f de x هي اللي تنسميوها ليماج. داكور، لو f de x هو ليماج ولو x كنسميوه لونتيسيدون. دونك هاد جوج ديال لي مود فوكابولير خصني نعرفهم مزيان. لونتيسيدون. داكور. دونك عندي ليماج وعندي لونتيسيدون. هذاك لو 1 اللي عطاني سي هو لونتيسيدون. واشنو خصني نحسب انا؟ خصني نمشي نحسب ليماج. داكور. دونك بور كالكولي ليماج شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نعوضوا لونتيسيدون بالقيمه اللي عطاني اللي هي 1. داكور. دونك فوالا ليماج ديالي هي اف دو 1 وفي التعبير باش نحسبها اف دو 1 شنو غادي تساوي لينا؟ غادي تساوي لينا 3 فوا دونك غادي نبدل لونتيسيدون بالقيمه ديالو اللي هو 1. دونك 3 فوا 1. داكور. ce qui me donne donc il me donne 3. donc l'image de 1 هي 3. donc l'image de 1 الصورة ديال العدد 1 هي 3 و l'antécédent de 3 هو le chiffre 1. d'accord. par exemple نشوفوا un autre exemple مثلا الا قلت لك حسب لي l'image de 2. donc pour calculer l'image de 2 غادي نمشي نعوض. قلنا 2 هو l'antécédent، غادي نمشي نعوض 2 في l'expression ديال f. donc f de 2 كتساوي لي 3 fois 2 اللي غتعطينا 3 في 2 هي كتعطيني 6. donc l'image de 2 هي 6 et l'antécédent de 6 هو 2. d'accord.
Donc il faut toujours faire attention à l'image et l'antécédent. مثلا il a la fonction 2x moins 1. C'est une fonction une fonction affine, d'accord. وغادي نشوفوا السؤال اللي مطلوب مني او le travail demandé هي je dois déterminer, d'accord. Par exemple je dois déterminer l'antécédent. Donc في الاول شفنا كيفاش نحددوا l'image, دابا غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نحددوا l'antécédent, d'accord. غادي نحاولوا نحددوا l'antécédent ديال هاد الاعداد, l'antécédent ديال 1 وديال 3 وديال moins 4. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ان هاد 1 و 3 وناقص 4 راه هما لي زيماج وخصني نمشي نلقى l'antécédent ديالهم, d'accord. دونك عطاني لي زيماج وخصني نمشي نلقى l'antécédent ديالهم. Donc pour trouver هاد لي زونتيسيدون ديال هاد الاعداد كيتسموا السوابق بالعربيه, باش نلقى يعني الاعداد اولا السوابق ديال هاد الثلاثه ديال الاعداد, يعني pour trouver les antécédents نبداو بلو 1 مثلا. الا بغينا l'antécédent ديال العدد واحد, qu'est-ce qu'on fait? On fait f de x كتساوي لينا شنو؟ كتساوي لينا واحد, داكوغ. يعني ليماج ديال واحد العدد مازال ما تنعرفوش, واحد العدد كيلكونك, واحد العدد اكس ليماج ديالو تتساوي لينا واحد, داكوغ. وحنا شنو خصنا نو دوفون تروفي هذاك لو اكس. دونك بوغ تروفي لو اكس فغادي نرجع للتعبير ديالي اللي عندي الفوق, وهذاك لو اف دو اكس نعوضو بالقيمه ولا بالتعبير اللي كاين عندي فيه اكس. سيتادير هذيك اف دو اكس غادي نحاول نعوضها ب 2 اكس موان 1, داكوغ. دونك شنو غادي ترجع ليا ليكواسيون ديالي؟ غترجع ليا هي 2 اكس موان 1 كتساوي ليا واحد, داكوغ. اشنو درنا؟ هذيك اف دو اكس عوضناها بهذاك التعبير اللي عندها الفوق اللي هي 2 اكس موان 1, داكوغ. دونك شنو كتعطيني 2 اكس موان 1 كتساوي ليا واحد, اي جو شيرش لو اكس, داكوغ. دونك هذه رجعت ليا معادله من الدرجه الاولى. المعادلات من الدرجه الاولى لي زيكواسيون بروميير دوغري راكم كتعرفوا ديروا لهم لا سوليسيون. دونك هذيك موان 1 غادي نرجعها للجهه الاخرى, غتعطيني 2 اكس كتساوي 1 بلس 1, سيتادير 2 اكس كتساوي 2. الوغ شنو كنلقاو ان اكس كتساوي ليا 2 مقسومه على 2 اللي هو 1, داكوغ. دونك لونتيسيدون ديال 1 لقيناه هو 1, داكوغ. لونتيسيدون ديال العدد 1 لقيناه هو العدد 1, وليماج ديال 1 هي 1, داكوغ. دابا نمشيو نشوفو لو دوزيام نومبر اللي هو لونتيسيدون ديال لو نومبر 3. دونك لا ميم شوز. دونك ليماج هي 3, كنكتبوها الوغ f de x égale à 3, داكوغ. دونك f ديال واحد العدد اللي ما كنعرفوش ليماج ديالو كتساوي ليا 3, غادي نمشي لهذاك لو f de x نعوضو بالقيمه ديال لا فونكسيون اللي هي 2x moins 1, دونك كتساوي ليا 3. هذه كترجع ليا اون ايكواسيون ديال بروميير دوغري اللي كتعرفوا ديروا لا سوليسيون ديالها. الوغ 2x كتساوي لينا 3 بلس 1, سيتادير 2x كتساوي لينا 4. الوغ دونك x شحال غادي يساوي ليا؟ غادي يساوي ليا 4 sur 2, داكوغ. دونك x غادي يساوي لينا 4 sur 2 اللي هي 2, دونك 4 sur 2 هي 2. بغينا نحسبو دونك لونتيسيدون ديال موان 4, دونك غادي نديرو f de x كتساوي لينا موان 4. دونك موان 4 سي اون ايماج, هي واحد الصوره. دونك كنديرو f de x كتساوي لينا moins 4 يعني بنفس لا ميثود باش خدمنا لو 1 et le 3. et donc f de x غادي نعوضها بالتعبير ديالها اللي هي 2x moins 1, داكوغ. دونك 2x moins 1 غتعطيني التعبير 2x moins 1 ولا لا فونكسيون افين 2x moins 1 تتساوي ليا moins 4. وانا رجعت عاوتاني لون ايكواسيون ديال لو بروميير دوغري. دونك 2x moins 1 كتساوي لنا moins 4. هذه ايكواسيون بروميير دوغري كتعرفوا تخدموها. دونك غادي تحسبوا لنا 2x كتساوي لنا moins 4 بلس 1 اللي هي moins 3. دونك لو x شحال غادي يساوي لنا؟ x غادي يساوي لنا moins 3 voilà moins 3 sur 2. et donc moins 3 sur 2 هو l'antécédent ديال moins 4, وليماج ديال moins 3 sur 2 هي moins 4, داكوغ. دونك شنو كنكتبو؟ on fait نار كنكتبو alors ولا دو ولا دونك moins 3 sur 2 est l'antécédent ديال moins 4. دابا غادي نحاولوا نشوفوا هذا البيتيت اكزرسيس ولا هاد لابليكاسيون. طلب مني دونك دو ديتيرميني واحد لا فونكسيون لينيير جي تيل كو f de 2 كتساوي ليا moins 3, داكوغ. دونك
هنا غادي نعطيو جوج ديال الصيغ. يقدر يعطيني مثلا سؤال بحال هكا ديتيرميني جي فونكسيون لينيير تيل كو اف دو 2 ايكال موان 3، ولا يقدر يعطيها لي بطريقه اخرى يقول لي déterminer la fonction linéaire g tel que le point A de moins 3 donc appartient à C de G, la courbe de G. D'accord. Donc juste pour corriger, tel que G de 2 égale moins 3. Est-ce qu'on a la fonction G, mais la fonction F. D'accord. Donc donc essayez de la corriger. Voilà la méthode الثانية. Donc tel que le point تينتمي لهاد la droite هذه ولا la courbe ديال C de G، يعني المنحنى ديال C de G اللي غادي نتعلمو ونبقاو نرسموه من بعد. دونك شنو بغيت انا هنايا؟ بغيت نديتيرميني التعبير ليكسبرسيون ديال هاد لا فونكسيون جي. دونك اول حاجه غادي نحاولوا نبداو بها سي كو انه عطاني هنايا شنو عطاني؟ قال لي ديتيرميني لا فونكسيون لينيير. دونك عطاني لا فونكسيون لينيير، وحنا كنعرفوا مزيان التعبير ديال لا فونكسيون لينيير. شفنا في لي فونكسيون ان كاين عندي ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون لينيير و ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون افين. داكوغ. دونك حنايا التعبير ديال لا فونكسيون لينيير راه كنعرفوه مزيان. دونك اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي نقول شنو كنعرف. داكوغ. اون سي سيتادير شي حاجه اللي تنعرفوها حنايا. اون سي سيتادير شي حاجه اللي تنعرفوها. اون سي كوا؟ اون سي ان لا فونكسيون لينيير دونك باردون انا هنايا في سميتو راه كتبت اف، ولكن نتوما سي هنايا غتاخدوها سي جي، سي لا فونكسيون جي. داكوغ. دونك اون سي كو هاد لا فونكسيون جي راه كتكتب، يعني لا فونكسيون لينيير راه كتكتب على شكل g de x كتساوي لينا ax. داكوغ. g de x كتساوي لينا ax، ماشي f de x، g de x كتساوي لينا ax. داكوغ. دونك حنا عرفنا التعبير ديالها بعدا. دونك تعرفنا التعبير ديال هاد لا فونكسيون. جوست باش نقدر نكمل خصني جو دوا ديتيرميني هذاك لو ا. هذاك لو ا واحد العدد اللي هو ثابت اللي سميناه في لا دروات سميناه لو كويفيسيون ديريكتور ولا لا بونت. داكوغ. دونك حتى في لي فونكسيون هذا لا بونت ديال لا فونكسيون لينيير ولا لو كويفيسيون ديريكتور ديال لا فونكسيون لينيير. دونك الا بغيت نحدد هاد لا فونكسيون هاد لو ا هذا، مادام ان لا فونكسيون لينيير غادي نحتاج غير نقطه وحده. داكوغ. غنحتاج غير ان سول بوين. وشنو غادي نديرو؟ عطاني واحد المعلومه شنو هي؟ ان اف دو 2 كتساوي موان 3. داكوغ. بغيت نحدد واحد لا فونكسيون لينيير اف تال كو اف دو 2 كتساوي موان 3. دونك غادي نمشي نطبق على هاد القاعده ولا على هاد التعبير اللي كنعرفو. غادي نكتبو اف دو 2. داكوغ. اف دو 2 كتساوي لينا موان 3. سا فو دير كوا؟ سا فو دير انني الا مشيت نحسب الصوره ديال جوج بهذاك التعبير ديال لا فونكسيون لينيير غنلقاو موان 3. والصوره دوك اف 2 كيفاش كنديرو نحسبوها؟ سي كو كنمشيو للتعبير وكنعوضو اكس بهذاك العدد 2. دونك الصوره شنو غادي تعطيني؟ دونك غادي تعطيني سي f de 2 قلنا كتساوي لنا موان 3. ça veut dire quoi؟ ça veut dire ان ax يعني a مضروبه فوا 2 كتساوي لنا موان 3. داكوغ. هكا غادي نكون حصلت على واحد ليكواسيون بروميير دوغري اللي نقدر فيها نحدد العدد يعني العدد a. دونك جو دوا ديتيرميني هذاك لو a، هذاك لانكونو a. دونك a شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا موان 3 سور 2. داكوغ. دونك موان 3 سور 2 انا حسبت لو ا. غنرجع للتعبير ديالي التعبير ديال اف ونعوض هذاك لو ا موان 3 سور 2 وغنكتبو اف دو اكس كتساوي لينا موان 3 سور 2 فوا اكس. داكوغ. دونك هذا هو التعبير ديال لا فونكسيون لينيير ديالي. حنا لقينا التعبير ديال لا فونكسيون لينيير. Donc passons d'abord un deuxième exercice, d'accord? Donc حدد لي مثلا la fonction linéaire g telle que g de 9 كتساوي لينا moins 6. d'accord? Donc أول حاجة كما دايما غادي نبداو on sait que g de x كتساوي ax. علاش؟ حيت g c'est une fonction linéaire. et on a المعطى اللي عطاونا في التمرين g de 9 كتساوي moins 6. دونك في هذيك لا فونكسيون جي دو اكس كتساوي ا اكس غادي نعوضو اكس ب 9. دونك ا فوا 9 كتساوي لينا موان 6. دونك ا شحال غادي نلقاوها؟ موان 6 سور 9 اللي الا اختزلنا الا بسطناها غادي نلقاو موان 2 سور 3. داكوغ. اي باغ لا سويت جي دو اكس شحال كتساوي؟ جي دو اكس كتساوي لينا موان 2 سور 3 فوا اكس. دابا نحاولو ندوزو لا فونكسيون افين. دونك اللي هي اف دو اكس كتكتب لا فونكسيون افين فهي كتكتب على الشكل ديال ا اكس بلس بي. دونك غادي نحاولوا نشوفوا شفنا كيفاش كنحددوا ليكسبرسيون ديال
la fonction linéaire. D'abord غادي نشوفوا كيفاش كنحددوا la fonction affine. بالنسبه لا فونكسيون لينيير كنا محتاجين انه يعطيني ان سول بوين. داكور دونك بالنسبه لا فونكسيون افين فانا جي بوزوان دو دو بوين. داكور محتاج انه يعطيني دو بوين. علاش؟ حيت عندي هاد لا فونكسيون افين فيها جوج ديال لي زانكوني، فيها لو a et le b. donc ax plus b, donc je dois déterminer le a et le b. قال لي مثلا déterminer la fonction affine. donc هو حددها لي c'est une fonction affine telle que شنو هما المعطيات اللي عندي؟ المعطى الاول donc c'est غادي يعطيني جوج ديال لي زيماج. باش نقدر نحدد une fonction affine normalement j'ai besoin de deux images. donc عطاني telle que f de 2 مثلا كتساوي لينا moins 1 f de 0 pardon كتساوي 2. donc هذه fonction affine مازال ما كنعرفش التعبير ديالها بالضبط كيفاش داير، ولكن كنعرف معلومات على لي زيماج. دونك كنعرف معلومه على اف دو 2 وعلى اف دو 0، جوج معلومات على لي زيماج. داكوغ دونك فلا فونكسيون ديالي باش غادي نحددها دابا، دونك خصنا نحددو كما قلنا لي بارامتر، لو بارامتر ا اي لو بارامتر بي. هادي سي نفس العمليات اللي كنا كنديرو في ليكواسيون ديال لا دغوات. شنو كيتبدل لينا هنايا في ليكواسيون؟ ما غاديش تبقى عندي ليكواسيون ديال لا دغوات، مي غادي تولي عندي ليكواسيون ديال ولا ليكسبرسيون ديال اون فونكسيون افين. دونك اول حاجه كنبداو بها سي اف ايت اون فونكسيون افين. الا كانت فونكسيون افين يعني ان التعبير ديالها ولا ليكسبرسيون ديالها سي كتكتب على الشكل ديال ا اكس بلس بي. داكوغ دونك هادي متفقين عليها. قلنا ديتيرمينون اي بي، غادي نحددو هاد جوج ديال الاعداد. دونك اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نبداو بسيب لو كويفيسيون ديريكتور ا اللي كيما شفناه في لي دغوات، شفنا في لا دغوات ان لو كويفيسيون ديريكتور ا كنحددو الا كنت كنعرف دو بوين. دونك حتى هنايا في لا فونكسيون افين الا كنت كنعرف دو زيماج نقدروا نحددو لو ا ديالي. دونك سي شنو كنديرو في ليكسبرسيون ديال ا؟ سي اف دو ا موان باردون سي اف، غادي ناخدو مثلا هنايا عندي عطاني دو بوين، غناخدو سي اف دو 2 على f de 0 d'accord moins f de 0 على 2 moins 0. خصني نحترمهم بهذا التعبير. دونك في لا دغوات شنو كنا كنديرو y a ناقص y b على x a ناقص x b. داكوغ دونك هنا شنو غادي نديرو f x ناقص f y على x ناقص y. مادام عطاني هنايا عدد معلومه دونك سي f de 2 moins f de 0 على 2 moins 0. داكوغ وهكا غادي نلقاو يعني غادي نمشيو نعوضو باش نحسبوا باش نديرو لي كالكول ديالنا. فغادي نعوضو اف دو 2 بالقيمه ديالها اللي عطاني في اللي عطاني في التمرين هنايا اللي كتساوي ليها. دونك اف دو 2 شحال كتساوي لينا؟ سي كتساوي لينا موان 1 موان اف دو 0. دونك اف دو 0 شحال كتساوي لينا جوج على 2 موان 0 على واحد العددين اللي معروفين 2 موان 0 اللي هي 2. داكوغ et si je refais les calculs, moins 1, moins 2, il y a moins 3, donc c'est moins 3 sur 2. Donc شنو درت انا دابا؟ انا حددت العدد a. donc le a ديالي شحال كيساوي ليا moins 3 sur 2. داكوغ حنا حددنا لو a ولا لو كويفيسيون ديريكتور، بقى لينا نمشيو نحددو هذاك لو b اللي سميناه يعني سميناه في لا دغوات سميناه لوردوني ا لوريجين. هنايا غادي نمشي حتى هو نقدروا نسميوه لوردوني ا لوريجين ولا نسميوه ليماج ديال لوريجين. دونك غادي نحاولوا نستعملوا اف دو 0 ايكال ا 2. اف دو 0 ايكال ا 2 سي غادي نمشي نعوض هذاك اف دو 0، غادي نمشي نحسب ليكسبرسيون ديال اف دو اكس، جوست غادي نعوض اكس ب 0. داكوغ دونك شنو غادي تعطيني اف دو 0؟ هي ا مضروبه في 0 بلس بي. داكوغ هي a ولو a حسبناه شحال لقينا سي موان 3 سور 2. دونك غادي نعوض a بموان 3 سور 2 فوا العدد x اللي هنايا حيت كنحسب f 0 غادي نعوضو ب 0 بلس b. دونك f دو 0 شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني f دو 0 كتساوي b. داكوغ f دو 0 كتساوي لينا العدد b ولا لو بارامتر b. دونك f دو 0 فهي كتساوي ليا b، وفي نفس الوقيته f دو 0 شحال كتساوي لينا جوج انطلاقا من هذا المعطى اللي عطاني في التمرين. دونك اف دو 0 كتساوي جوج و اف دو 0 كتساوي بي حيت حسبناها بالاكسبرسيون الثانيه. دونك شنو غادي نلقاو ان لو بي ديالي العدد بي فهو تيساوي لينا جوج. اي باغ لا سويت غادي نرجعوا للتعبير ديال لا فونكسيون اللي هي اف دو اكس كتساوي ا اكس بلس بي.
دونك انا حددت لو ا وحددت لو بي. غنرجع نعاودهم في ليكسبرسيون ديالي. غتعطيني اف دو اكس شنو كتساوي لينا؟ كتساوي لينا موان 3 سور 2 فوا اكس بلس جوج. دونك بي لقينا فيها جوج اي اف اي ا لقينا فيه موان 3 سور 2.